الاشخاص اللي سمعتهم مو كويسة عم يطعنوا بالشرف وعم يطعنوا بالاخلاق، هدول اللي انتم لازم بكل عين قوية تدعموهم، مو؟ لا، هدول اللي لازم تمسحوا فيهم الارض. تفرجوا على ماضي الاشخاص اللي قاعدة تنصح. يا اخي انا واحد منكم، شوف واحد عم ينصحني، طب قول ما بدي اعرف هذا من وين جاي، شو كان يعمل بحياته، شو مسوي، شو عايش، شو من وين بذرته، شو عامل، ولا بشوف كلامه بصدق. عايشين قانون القطيع نحن. c'est bon موزة، خلينا نسكروا على هذا الموضوع parce que قلبي يطلع وبغي نتقيأ والله. إيه عليك. المهم ها شوفوا. بس شوفي عندنا بزاف محبين، هاي ما بننكر. بزاف، خير ربي. في 100,000 شخص، 30,000 منهم بيكرهونا، 70,000 منهم بيحبونا، نحن مركزين على 70,000. في 200,000 شخص، 50,000 منهم بيكرهونا، 150 منهم بيحبونا، نحن مركزين على 150. تمام؟ يعني لا تفكروا انه نحن شيء بيكسرنا. والله شايفين هاي البنت اذا بتعمل هيك لورا انا اللي راح اسندها، وانتم بس خليكم عم تحكوا، تمام؟ وبرجع بكرر. عودها عودها. برجع بكرر، الغاية من الموضوع تشويه سمعة البنت الجزائرية وليس نصيحة البنت الجزائرية. النصيحة تكون في الخاص، النصيحة تكون بشكل محترم، لا. بشكل مرتب. قال لك في الخاص بلوكو. انت عم تمسك التليفون عم تبلك الناس اللي بينصحوني حبيبي. أنا عم ايه عم تبلكون، عم بيقولوا والله انا ماني فاضي الا فوت على الخاص لعندها لايناس 24 ساعة، اي واحد يبعث لي حرف، انا على الخاص تبعي مفوت على هلا افتح لكم الخاص.